اخضرار مكة المكرمة هل هو من علامات الساعة؟ لماذا نرى هذه الأمطار وهذه الخضرة في شبه جزيرة العرب التي تسمى أرض العرب؟ كيف أنبأ النبي الأعظم عليه الصلاة والسلام عن عودة أرض العرب مروجا وأنهارا؟ وماذا يقول الباحثون؟ حتى يتبين لهم أنه الحق. في البداية أيها الأحبة دعوني أذهب معكم إلى جامعة أكسفورد التي قامت بدراسة موسعة. هذا هو الباحث الذي قام بدراسة أرض العرب أو شبه الجزيرة العربية، وقام بدراسة دقيقة واستخدم الأقمار الاصطناعية التابعة لوكالة الفضاء الأمريكية ناسا، وخرج بنتيجة مهمة. ماذا يقول هذا الباحث أيها الأحبة؟ الباحث مايكل بتراجليا رئيس الفريق العلمي الذي قام بدراسة أرض العرب أو شبه الجزيرة العربية يقول: سمحت لنا تكنولوجيا مكوك الفضاء المبتكرة برسم خرائط لأكثر من 10,000 بحيرة عبر شبه الجزيرة العربية، بما في ذلك صحراء النفود القاحلة الآن، وحتى منطقة الربع الخالي أيضا أيها الأحبة. هذا الباحث درسها من خلال القمر الصناعي التابع لوكالة ناسا، بالإضافة لآلاف العينات التي أخذها من مناطق متنوعة من شبه الجزيرة العربية، وخرج بهذه النتيجة المهمة أن الجزيرة أو شبه الجزيرة العربية كانت تزخر بالبحيرات والأنهار. طيب، نحن الآن أيها الأحبة يعني نكتشف في العصر الحديث أن منطقة مكة المكرمة والمدينة المنورة والربع الخالي تعود تدريجيا كما كانت من قبل. هذا الباحث يجري الدراسة حاليا ويقول هذه المناطق القاحلة الآن ولكنها تعود مروجا وأنهارا من جديد، كانت قبل ذلك أيضا مروجا وأنهارا من 5,000 إلى 10,000 سنة. هنا أيها الأحبة هذه وديان مكة وجبال مكة وشعابها، لم يكن أحد يتصور عبر التاريخ أن تجد أن هذه الجبال القاحلة التي ظلت ل5,000 سنة قاحلة، صحراء قاحلة لا زرع فيها، بدأت الآن تكتسي بالخضرة. بدأنا نرى هذه المناظر الجميلة لأنهار. يعني أنا هنا لدي الدراسة التي قامت بها جامعة أكسفورد أيها الأحبة، أود أن أتوقف مع هذه الصورة قليلا. هذه خريطة رسمت من قبل علماء الغرب توضح وجود شبكة هائلة من الأنهار هنا أيها الأحبة، ولكن مدفونة تحت الرمال. نحن لا نراها، مدفونة تحت الرمال. هذه الشبكة من الأنهار كانت ذات يوم تتدفق بغزارة عبر صحراء الجزيرة العربية، ولولا اختراع الأقمار الاصطناعية ودراسة هذه المنطقة بواسطتها لم نكن لنعلم شيئا عن تاريخ مكة المكرمة والمدينة المنورة وصحراء الربع الخالي وهذه الجبال التي بدأت اليوم تخضر. سبحان الله، كميات الأمطار الهائلة التي تنزل على هذه المنطقة وبخاصة مكة المكرمة اليوم. من كان يتصور في يعني قبل 100 سنة لم يكن أحد يتصور مثل هذا المشهد أن يعود من جديد. يعني انظروا أيها الأحبة إلى هذه الدراسة المنشورة على مجلة
جيولوجي. الدكتور بلوم أو هذا الدكتور أش بارتون ماذا يقول بالحرف الواحد أيها الأحبة؟ يقول سوف تتحول صحراء الجزيرة العربية إلى ما يشبه أوروبا اليوم، مروج وأنهار وبحيرات، سوف تتحول إلى جنة خضراء بسبب دورة المناخ التي تتكرر كل 23 ألف سنة تقريبا. وهذه دراسات علمية أيها الأحبة. يستخدم العلماء اليوم صور الأقمار الاصطناعية، دراسة المستحاثات التي دفنتها الرمال، بالإضافة لأساليب أخرى علمية يعرفها علماء الجيولوجيا اليوم وعلماء الآثار وعلماء المستحاثات، يؤكدون أن هذه المنطقة ستتحول تدريجيا إلى أنهار ومروج وبحيرات تعود من جديد. ونحن اليوم أيها الأحبة والله يعني انظروا إلى هذه المشاهد اليوم. هذه الإبل أصبحت ترعى في مكان مليء بالخضرة. تعودنا أن نرى الإبل في الصحارى فقط أيها الأحبة، سفينة الصحراء. وهنا أيضا هذا البحث المنشور على موقع BBC يؤكد أيضا أحبتي في الله أن هذه الصحراء كانت مغطاة. انظروا أيها الأحبة، أنا أقرأ لكم بالحرف الواحد الآن، نريد أن نقرأ بالحرف الواحد ماذا يقول علماء الغرب. يقولون بعيدا عن كونها كانت صحراء، فإن هذه المنطقة كانت ذات يوم مغطاة بالنباتات المورقة وتقطعها الأنهار. طبعا هذا حسب BBC هنا أيها الأحبة. إذن الباحثون والعلماء في جامعة أكسفورد وموقع BBC ووكالة ناسا أيضا يتفقون على أن أرض العرب كانت ذات يوم مغطاة بالنباتات والأنهار والبحيرات، ويؤكدون أنها ستعود جنة خضراء. بالحرف الواحد أحبتي في الله هذا ما قاله نبيكم عليه الصلاة والسلام، بالحرف الواحد: لا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا، صلى الله عليه وسلم. والله يعني وصف أدق مما وصل إليه العلماء اليوم باستخدام الأقمار الاصطناعية، باستخدام أجهزة القياس وأجهزة التحاليل المتطورة. درسوا المستحاثات والآثار الموجودة في الجزيرة العربية، وجدوا أن هذه المنطقة التي نراها اليوم تكتسي باللون الأخضر، نراها هذه الصور حقيقية أيها الأحبة من مكة المكرمة. هذه الصور لم يكن أحد يستطيع أن يتخيلها قبل 50 سنة أو 100 سنة. فمن أين جاء النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم بهذا العلم عندما قال، وانظروا معي إلى دقة كلام النبي صلى الله عليه وسلم الذي لا يعطينا معلومة عبثا. النبي ربط اخضرار الجزيرة العربية واخضرار مكة المكرمة وأرض العرب، سماها أرض العرب، ربطه باقتراب الساعة. قال عليه الصلاة والسلام: لا تقوم الساعة حتى، إذن هناك شرط من شروط الساعة، من أشراط الساعة، من أمارات الساعة، من علامات الساعة، أن تعود مروجا وأنهار. انظروا أيها الأحبة، انظروا هنا، يعني انظروا العلماء ماذا يقولون. اكتشاف، طبعا هذا موقع جامعة أكسفورد. بالنسبة للملحدين والذين ينتقدون كلام النبي عليه الصلاة والسلام من دون علم، نقدم لهم ماذا يقول علماء الغرب، ماذا يقول الباحثون في جامعة أكسفورد حسب هذا المرجع. يقولون الكتشاف شبكة قديمة من الأنهار والبحيرات في صحراء العرب، في صحراء العرب. النبي عليه الصلاة والسلام يقول
لا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا، ريفرز وأنهارا. طيب بالله عليكم، أنا أود أن أتوقف مع هذا الحديث العظيم. من أين علم النبي عليه الصلاة والسلام بوجود أنهار أصلا في الماضي؟ يعني كيف علم أن أرض العرب كانت مروجا وأنهارا؟ من أين علم عليه الصلاة والسلام أن صحراء العرب كانت ذات يوم مغطاة بالبحيرات؟ الباحثون كشفوا حتى الآن عن وجود 10,000 بحيرة دفنت تحت رمال شبه الجزيرة العربية. انظروا أيها الأحبة، هنا لدي مرجع حسب وكالة الفضاء الأمريكية ناسا، وأنا هذه الصورة أخذتها حرفيا من الموقع. تظهر الدراسات العلمية وجود نهرين كبيرين هنا أيها الأحبة. هناك نهرين، هذا رقم 1 وهذا رقم 2، واحد في الشمال وواحد في الجنوب بالقرب من منطقة الربع الخالي. هنا منطقة الربع الخالي. طول كل نهر أكثر من 1000 كيلومتر، أكثر من 1000 كيلومتر طول النهر الواحد، وعرضه 8 كيلومترات. وتم الكشف أيضا بواسطة القمر الصناعي لاندسات التابع لوكالة ناسا عن بحيرة هنا أيها الأحبة بعمق أكثر من 100 متر، عمقها بحيرة عملاقة. يعني تخيل الربع الخالي الذي يعتبر اليوم المنطقة الأكثر جفافا كان ذات يوم من 5000 إلى 10,000 سنة كان عبارة عن بحيرة عذبة بعمق 100 متر تقريبا. سبحان الله. ويقولون هذه الأنهار والبحيرات يمكن أن تظهر من جديد بسبب دورة المناخ، دورة الطقس، وبسبب كثرة الأمطار التي نراها اليوم في المملكة العربية السعودية وعمان والربع الخالي وفي مكة المكرمة. وهذه كما قلنا صور حقيقية من مكة المكرمة التي لم يكن أحد يتخيل أن يلاحظ فيها مثل هذا المنظر. وهنا وكالة ناسا كشفت أيضا عن نهر أو مجرى لنهر طويل مدفون تحت رمال الصحراء، كشف عنه بواسطة الأقمار الاصطناعية. طيب النبي الأعظم عليه الصلاة والسلام أيها الأحبة لا يستطيع أحد أن يقول إنه كان يعلم هذه الحقيقة في زمنه قبل 1400 سنة، ولا يستطيع أحد أن يدعي أن نبينا عليه الصلاة والسلام هناك من أخبره من البشر، لأن الحضارات في ذلك الوقت حضارة الفرس وحضارة الروم وفي الهند والصين وهذه الحضارات وفي يعني الحضارات الكبرى لم يكن لديهم مثل هذه المعلومات، بخاصة أن العلماء اليوم يقولون إنها لأول مرة يتم اكتشاف مثل هذا الأمر. يعني مثل الدكتور بلوم يقول لأول مرة في التاريخ نكتشف من خلال القمر الصناعي لاندسات تابع لوكالة ناسا، نكتشف أن الجزيرة العربية كانت ذات يوم مغطاة بالمروج والأنهار. طبعا لأول مرة في التاريخ بالنسبة له. بالنسبة لنا نحن نقول إن النبي عليه الصلاة والسلام هو أول من كشف عن هذه الحقيقة العلمية. يعني هنا هذه الصورة فيها كتابات قديمة في منطقة نجران في المملكة العربية السعودية تظهر أن الصحراء كانت غنية بالحضارات والحياة وليست كما تبدو اليوم الصحراء قاحلة. إذن هذه المنطقة ستكون مثار الدراسات العلمية ومثار حديث العلماء في السنوات القادمة أيها الأحبة. لماذا؟ لأن هذه النبوءة
التي أخبر بها النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم تتحقق اليوم. نحن نراها بأعيننا اليوم أيها الأحبة. هذه جبال مكة، من كان يتخيل أن هذه الجبال تتحول للون الأخضر، تكتسي بالمروج؟ سنشاهد في المستقبل القريب غابات، وسنشهد إن طال بنا العمر إن شاء الله سنشهد وجود أنهار جديدة. ونحن رأينا كثيرا بدايات لوجود أنهار في منطقة الربع الخالي بسبب هطول كميات هائلة من الأمطار أيها الأحبة، وبسبب حدوث ما يشبه الفيضانات وما يشبه يعني كميات هائلة من المطر في منطقة مثل الربع الخالي التي لم يكن أحد يتصور حتى يعني ولو بقعة صغيرة من الماء فيها، باستثناء بعض الواحات القليلة جدا. لذلك أيها الأحبة، هنا أنا أود أن يعني أخاطب كل إنسان لديه عقل ولديه منطق. نقول له النبي عليه الصلاة والسلام أراد أن يعطينا إشارة علمية رائعة لاقتراب القيامة، أراد أن يعطينا إشارة علمية لاقتراب الساعة. طيب، ربط اخضرار الجزيرة العربية باقتراب الساعة. قال عليه الصلاة والسلام: لا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا، صلى الله عليه وسلم. لذلك نحن الآن أيها الأحبة عندما نرى مثل هذه الدراسات ونرى مثل هؤلاء الباحثين يؤكدون أن أرض العرب ستعود مروجا وأنهارا كما كانت، لا نملك إلا أن نقول بالفعل كما قال الله تعالى في حق هذا النبي الكريم: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، صلى الله عليه وسلم. طبعا أيها الأحبة، هنا نصيحة لكل أخ ولكل مؤمن يحب هذا النبي الكريم. لماذا ربط النبي عليه الصلاة والسلام ظاهرة اخضرار أرض العرب وعودتها مروجا وأنهارا كما كانت باقتراب الساعة؟ ما العلاقة بين هذا وذاك؟ النبي حريص علينا أحبتي في الله، أعطانا مئات العلامات، ومنها هذه العلامة الواضحة لكل من لديه عقل. يقول: أيها الإنسان، أيها المشكك، إذا كنت تشكك برسالة النبي عليه الصلاة والسلام، إذا كنت تشكك بالقرآن العظيم، حتى إذا كنت تشكك بوجود الله، هذه علامة واضحة تراها أنت اليوم، تراها أمامك، النبي أخبرك عنها. والعلامة الواضحة أكثر التي يقول العلماء إن هذه الأرض كانت تزخر بالجنات والأنهار والمروج والأشجار وغابات السافانا تغطي الجزيرة العربية أو أرض العرب. فالنبي أخبرك عن ماضي هذه المنطقة الذي لا يعلمه أحد إلا العلماء اليوم، كشفه لك قبل أن يكشفه علماء الغرب ب14 قرنا. كشف لك النبي عليه الصلاة والسلام تاريخ الجزيرة العربية، كشف لك ماضي هذه الجزيرة العربية، قال لك هي كانت مروج وأنهار وستعود، لأن النبي عليه الصلاة والسلام لم يقل لا تقوم الساعة حتى تتحول أرض العرب إلى مروج وأنهار، لا، قال حتى تعود. وكلمة تعود يعني أنها كانت كذلك وستعود كما كانت، حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. فالنبي الأعظم عليه الصلاة والسلام حريص علي وعليك وحريص على أمته صلى الله عليه وسلم، لأن الله تعالى يقول: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فهذا النبي رؤوف بنا، رحيم بنا، حريص علينا. فمن رحمته بنا حذرنا وقال: الساعة قريبة، إذن استعد. يعني اليوم أيها الأحبة، عندما تقوم هيئة الأرصاد بتحذيرك
أن هناك زلزالا أو هناك كارثة أو هناك عاصفة أو هناك ظاهرة مدمرة ستحدث، وتطلب من الناس أن يأخذوا حذرهم، أن يجهزوا أنفسهم، أن يستعدوا لمثل هذه الكارثة. طيب، إذن هذه الجهة التي تحذرك تريد بك الخير، تريدك أن تنجو بنفسك. النبي عليه الصلاة والسلام حذرنا أن اقتراب الساعة أو من علامات الساعة عودة أرض العرب مروجا وأنهارا. وبالتالي إذا شاهدت هذه العلامة ينبغي عليك أولا أن تقتنع أن هذا نبي كريم صلى الله عليه وسلم، وأنه صادق في دعوته من الله عز وجل، لأنه لا يمكن لأحد أن يخبرك عن هذه الحقيقة. اليوم العلماء يعترفون، يقولون لأول مرة في التاريخ نعلم أن جزيرة العرب أو أرض العرب كانت مروجا وأنهارا، لأول مرة في التاريخ أحبتي في الله. وبما أن النبي عليه الصلاة والسلام عاش في زمن لا يستطيع أحد أن يتنبأ بهذا المستقبل، ولا يستطيع أحد أن يتنبأ أيضا بماضي الجزيرة العربية، فأخبرك بالماضي وبالمستقبل قبل 1400 سنة، فهذا دليل مادي ملموس على صدق نبوته صلى الله عليه وسلم، ودليل لنا نحن المؤمنين أن نستعد ليوم القيامة. يكفينا أن هذا النبي أعطانا هذه العلامة لنعود إلى الله أيها الأحبة. دعونا نستعد للقاء الله. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم، ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. إذن أخي الحبيب، استعد للقاء الله، جهز نفسك لاقتراب الساعة، والموت قريب منا، من الممكن في أي لحظة أخي الحبيب أن تموت. فالنبي عليه الصلاة والسلام أراد بك خيرا، حدثك عن أنهار وبحيرات في جزيرة العرب أو في صحراء العرب، وهذا الكلام يتفق مع الدراسات العلمية أولا، ومع ما نشاهده بأعيننا اليوم. لا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا كما كانت. وهذا الحديث رواه الإمام مسلم وغيره طبعا أيها الأحبة، حديث صحيح. لذلك والله أحبتي في الله، الله عز وجل عندما وصف حبيبه بأنه لا ينطق عن الهوى، ماذا قال في حقه؟ وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. يجب عليك أيها المشكك، أيها الملحد، أن تعترف بالفعل أن هذا النبي صادق في دعوته، أنه بالفعل رسول من عند الله. وهذا الدليل دليل مادي ملموس. يعني يستحيل على إنسان يعيش في صحراء الجزيرة العربية، كل الثقافة هناك في ذلك الوقت، والشعراء يتحدثون عن الصحراء، عن الجفاف، عن الرمال، عن الإبل. لا يوجد مصدر واحد في ذلك الوقت يستطيع أن ينبئك بماضي أرض العرب، ولا يستطيع مصدر واحد في ذلك الوقت أن ينبئك بما نراه اليوم. هذه الصور الحقيقية التي نراها اليوم أيها الأحبة تقول لك إن هذا النبي بالفعل أولا هو صادق في دعوته. مصدر المعلومات لديه هو الله عز وجل الذي خاطبه وقال: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. ثالثا أن النبي يقدم لكل من يشكك برسالة الإسلام دليلا ماديا ملموسا من خلال هذا الحديث. رابعا النبي حريص علينا، يريد لنا الخير، يريدنا أن نستعد للقاء الله عز وجل، يريدنا أن نترك هذه الدنيا قليلا ونهدأ ونعود إلى الله سبحانه وتعالى، لأن القيامة أصبحت قريبة. وكما قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تقوم الساعة حتى تعود أرض العرب مروجا وأنهارا. رأينا تحقق الكثير من العلامات، ولم يبق إلا العلامات الكبرى أيها الأحبة. لذلك
أحبتي في الله، يعني لا يبقى كلام بعد كلام النبي عليه الصلاة والسلام وبعد كلام الله عز وجل إلا أن نقول كما قال الله سبحانه وتعالى: وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها. هذه آية من آيات الله، اخضرار مكة المكرمة، اخضرار جزيرة العرب، آية من آيات الله. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. نسأل الله عز وجل أن يتوب علينا وأن يبصرنا بهذا الدين، وأن يعني يتوب علينا ويجعلنا نعود إليه، أن يكرمنا بالعودة إليه، كما قال عز وجل: من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. فنسأل الله عز وجل أن يحسن لقاءنا معه، وأن يجعل أجمل أيامنا يوم لقاء الملك سبحانه وتعالى، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. نسأل الله عز وجل أن يعلمنا العلم النافع، وأن يجعل هذه الحلقات وما نقدمه من علم نافع خالصا ابتغاء وجه الكريم، وأن يجعله سببا لهداية من يشاء من عباده، لأن الإسلام واضح أيها الأحبة، الإسلام دين شديد الوضوح. كل التعاليم التي أمر بها النبي عليه الصلاة والسلام فيها خير، كل التعاليم التي نهانا عنها أيضا فيها خير. يعني القرآن العظيم أمرنا بالبر، بالإحسان للوالدين، كل شيء أمرنا به فيه خير، وكل ما نهانا عنه، الفواحش، المنكرات، الربا، الزنا، قتل النفس إلى آخره، كله فيه شر، وإذا تركناه فيه خير لنا. لذلك ما الذي يمنعك أخي الحبيب أن تتبع هذا الدين الحنيف؟ ما الذي يمنعك أن تتبع هذا النبي عليه الصلاة والسلام؟ كل المعلومات التي جاء بها النبي هي لضمان الرفاهية والسعادة والاطمئنان، تضمن لك الحياة المطمئنة السعيدة. النبي أراد أن يبعد عنك الأمراض، يبعد عنك الشر، لذلك حرم الخمر، حرم الفواحش، حرم الزنا، حرم الميسر أو القمار. كل ما يضرك هو محرم، كل ما ينفعك هو حلال، بل أمرك به. الصلاة فيها فوائد كثيرة، الزكاة، إنفاق المال على الآخرين فيه فوائد كثيرة، التسامح، الصدقة، حب الخير للآخرين، الكلمة الطيبة صدقة. لذلك أخي الحبيب أرجو يعني إذا كنت مؤمنا أن تعود إلى الله عز وجل، وإذا كنت غير مؤمن أو مشكك أو ملحد، هذه آية ودليل وعلامة يقدمها لك النبي عليه الصلاة والسلام في القرن 21، وقد قالها قبل 14 قرنا، دليل مادي ملموس على صدق نبوته عليه الصلاة والسلام، تشهد بأنه بالفعل كما وصفه الله عز وجل عندما قال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. نسأل الله عز وجل أن يعلمنا ما ينفعنا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله. حتى يتبين لهم أنه الحق.